كيفكم؟ معكم محمد الصالح. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. رمضان مبارك على الجميع وكل عام وانتم بخير. اليوم الفيديو حيكون روتين برمضان، okay؟ حصوركم كل يوم برمضان. بس قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس كرمال يوصلكم كل فيديو جديد. هلا خلينا نبلش بالفيديو ويلا. حبايب انا من ساعة فقت، تحممت ولبست وكل شيء، okay، وتوضيت. هلا بدي صلي واقرا 4 صفحات من القرآن كرمال نختم القرآن بشهر رمضان. هلا حبايب انا تحممت وصليت الظهر، okay. هلا رايح اعمل فيزيو، نزل تحت على السيارة. فلا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، بحبكم كتير. حبايب انا خلصت من المركز، بس ما قدرت اصور لكم جوا لانه ممنوع التصوير. فهلا ناطر السيارة، okay، وراجع على البيت. فلا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة، بشوفكم بالبيت. يلا حبايب انا طلعت بالسيارة، okay، رايح على البيت، فبشوفكم بالبيت. وهلا حبايب بعد ما رجعت على البيت بحضر شوي على اليوتيوب، بقلب شوي على التيك توك، بحكي مع رفقاتي، بقلب شوي بالانستا، بحضر. حبايب هلا انا بصور لكم فيديوهات، بصور لكم ستوريات، فيديوهات تيك توك. ويلي مش ضايفنا على الانستا والتيك توك الروابط كلها بصندوق الوصف. 1 hour later. وهلا حبايب هون بعد الافطار، تمام، هون بحضر المسلسل، باكل شيبس. حبايب هون بعد الافطار بشي ساعتين بفتح live على التيك توك، بفتح شي ساعة ساعتين. 1 hour later. وهلا هون حبايب بعد ما فتحت live ساعة، okay، هون بعد بحضر المسلسل على اللابتوب. وهلا حبايب هون وقت السحور، تمام، وهون ولاد عمي قدامي وعم يضحكوني. ف هلا بس نخلص السحور طالعين على الجامع، فبنشوف. حبايب نحن رايحين على الجامع هلا الساعة 4:30، رايحين على الجامع نصلي الفجر، تمام، ونقعد نقرأ قرآن شوي بالجامع، بعدين نرجع على البيت. فهلا بنشوفكم بالجامع. حبايب هيدا الجامع، تمام، هلا رح نفوت لجوا. هلا طلعنا من الجامع وخلصنا كل شي. هذا كان روتين اليوم برمضان. وهلا حبايبي هذا كان روتين برمضان. okay، وهذا كان يومي كله برمضان من اول ما في لوقت انام. okay، فلا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس كرمال يوصلكم كل فيديو جديد. بحبكم كتير كتير. يلا bye bye، اشوفكم في فيديو تاني. See you.